مساء الفل على الكل. هكلمكم بقى عن اللي احنا شايفينه في الانتخابات انا نفسي بس الناس اللي كانت بتهاجم وبتنتقد ويا جماعة، شفتوا رئيس نادي الزمالك؟ شفتوا العزبة؟ شفتوا الناس اللي في النادي؟ ده فاكرها عزبة؟ ده كل من هب ودب مش عارفة بيعمل ايه وبيدخل ايه. وبصوا الوقار الناحية التانية، وبصوا هنا الناحية دي. اخباركم ايه؟ هو انتوا فاكرين ان كل ما حد هيطلع يدافع ويقول اللي بيحصل ده مهزلة؟ انكم اللجان بقت ما شاء الله دلوقتي بصوا كمية لجان من الزملكاوية، اطلع بس انتقد، يخشوا ايه على اي صفحة، على اي حد بينزل، كلهم ورا بعض شتيمة شتيمة، هجوم هجوم هجوم. انتوا ولا تعلموا شيء على الزمالك ولا تتحسبوا علينا زملكاوية. تعالى هنا، انت وهو واللي زيكوا واللي اشبهكوا، قول لي ايه اللي بيحصل. ما تقول. هو انت مثلا شايف انه كنت بتنتقد تقول رئيس النادي هنا ورئيس النادي هنا، وفي رئيس نادي في هذا السن من العمر اللي سنه وقار، ولو بقى زي ما كنت الاول بتحط مقارنة، يدخل الوايت نايتس في مرشح لرئيس نادي الزمالك؟ وما أدراك ما الزمالك وأسماء رؤساء نادي الزمالك، يقف يرقص مع الوايت نايتس؟ اشمعنى كنت بتقارن في الأيام اللي فاتت ولا عشان كانت لجان؟ ما قارنتش ليه المرة دي؟ ما قلتش ليه؟ بقى معقولة يا جماعة رئيس نادي الزمالك يقف يرقص؟ ما تشوفوا الناحية التانية وشوفوا الوقار وشوفوا هنا بيحصل ايه. انت ما قلتش كده ليه؟ هو في حد بيعمل اللي حصل ده؟ في رئيس نادي دخل وايت نايتس ازاي النادي؟ ومش كنت زمان بتقولوا عزبه؟ وايه العزبه دي وايه الناس اللي داخله وايه ده؟ انا شفت فيديو لمندوب الحسيني بيفتح الباب بيزول الامن يقولوا دخل الناس، والناس داخله من الجمهور حشود. ايه ده؟ يعني ايه وايت نايتس يدخل؟ يعني ايه انا كعضو جمعيه عموميه ادخل الاقي جمهور قاعد بيرقص وبيهتف؟ هو ده وعدك بايه؟ وعدك انه هيزرع شجر؟ انه هيروح النادي لابس شورت؟ شفت حد حل مشكلة من مشاكل النادي؟ ما سمعتش ان اللعيبة بتشتكي لكابتن عبد الواحد ان مستحقاتها ما خدتهاش وان هي متضايقة؟ حد قاعد قال هندفع مستحقات؟ او حد من عمالين تقولي فلان الفلاني هاني هاني مش عارفه بيرزق رجل اعمال، مش عارفه هاني شكري رجل اعمال، مش عارف مين رجل اعمال. شفت حد فيهم قعد مع لاعب او مع جزء من اللعيبه وادى للناس مستحقاتها حبا في الزمالك؟ انتوا كنتوا بتنتقدوا ايه وبتهاجموا مين؟ قول لي حد وعد وعود يا راجل. ده انت اتغلبت في ماتش ودي 3، ده انت اعتذرت عن بطولة في اليد، ده انتوا كنتوا الاول سكاكين وكرابيج وايه ده وازاي واحنا وده هو ده الزمالك، هو ده الصالات، احنا ملوك الصالات. معقولة ما بنعرفش نكسب؟ معقولة اللعيبة دي ما اتجددتش؟ معقولة ده لا في قيد اترفع ولا في لاعب خد فلوس ولا عارف تكسب ولا عارف تلعب ولا معسكر ولا حاجة؟ محدش من اللي مترشح حاول يحل مشكلة بذمتك. انا برشح نفسي رئيس نادي بذمتك، شفت رئيس نادي وقف يرقص مع المشجع؟ دخل المشجعين النادي دول باي صفه؟ الناس اللي دخلت النادي دول باي صفه؟ ولا الاول كانت عزبه ودلوقتي لا؟ انتوا دمرتوا نادي الزمالك، انتوا دمرتوه. الناحيه التانيه عمال يجيب لك، طب انتوا ما بتشوفوش حتى الناحيه التانيه؟ ما حدش بينتقد يا راجل. دول جايبين صفقه عندها 35 سنه. سيف زاهر بيضحكني، جايبين الولد ماشي في المطار يقول لك شفت مشيته كلها ثقة. كانت ناقص توصف لنا وتقول ولون عينيه عسلي ومقاس جزمته 45 وكله ثق يا واد وتشغل له اغنية يا واد يا تقيل. الناس التانيين ولا حد بينتقد ولا بيهاجم، وبيجيبوا صفقات، لا حد بيقول لهم سمسرة ولا حد بيقول لهم ازاي تجيب. لا ده انتوا لما كان رئيس نادي الزمالك بيقول صفقة كنت هو ده مش عارفة جاب كام اسيست، ده اي كلام، ده مش عارف السمسرة شغالة. انتوا سبب دمار الزمالك. شكلنا يضحك، شكل منظر الناس في النادي والرقص. ايه ده ايه ده ايه ده، والقايمة داخلة بتجري واحد اتنين تلاتة هوبا. انتوا اوعوا تفتكروا لجانكوا
في الناس اللي بتنتقد اللي بيحصل. اللجان دي هتخوفنا لان احنا على حق. احنا زملكاويه، كنا بندافع على كرامة الزمالك. لو كنت حسيت بتغيير كنت قلت انتوا صح، لكن انا حاسة انه التغيير للأسوأ. هفضل اقول حسبنا الله ونعم الوكيل. اوعوا تفتكروا انكم هتستنوا بطولات، اوعوا تفتكروا انكم هتستنوا مجلس قوي او حد هيخش له هيبة ووقار ويتكلم وياخد زي ما انتوا كنتوا بتقولوا. بس انا ما شفتش حد بينتقد، ما شفتش في الانتخابات اللي فاتت. لما حتى كان احمد سيمان بيرشح نفسه ولا المستشار كانوا داخلين بيجروا ولا بيضحكوا ولا مدخل جمهور بيرقص في وسطهم. انتوا انتوا سبب دمار الزمالك، يمهل ولا يهمل. بس انا دايما اقول لنفسي ايه، وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. اللي حصل ده عشان يكشف ناس كتيرة قوي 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 مزيفة. وابقوا قابلوني، المناظر لا تبشر بالخير. انتوا سبب دمار الزمالك. ربنا وحده اللي مع الزمالك وشوية الزملكاوية المحترمين المخلصين، أما الباقي انتم لا تمثلوا الزمالك ولا جمهور الزمالك ولا الزملكاوية. سلام.